مراد ماشي. قدامها كده بياعين ترنجات وحاجات دي. ونيجي بقى نشوف بقى ايه اللي عندها في جهاز العرايس. هي عندها مجموعة حاجات حلوة جدا، مش اسمها ما شاء الله. عندنا طقم السرفيس ده ب 450 4 قطع. عندنا سرفيس كبير والتلاتة بقى ايه بالتدريج كده وسط. وعندنا الصينية دي، شايفين الصينية دي بكام ديت؟ انهي دي اللي في ايديا. ما هي الطعم كله ب 600 ده ب 650. بصوا دي ده الطعم كام؟ واحد كبير وواحد صغير. ده بكام؟ ده ب 230 والمدور زي بس احنا بنعرف الاسعار عشان الناس تبقى عارفه. عندنا بقى بطقم صواني زي ده 450 دول اتنين يا جماعه. دول اتنين 450. وعندي الطقم ده كمان. ده بكام ده؟ ده زي 450. دول اتنين. ده شكله ده شكله. في بقى الطقم بقى اللي واخد الترند بقى الجمال كله ده عندها. بصوا الجمال الطقم. لا بصي ده الجميل ده بسم الله ما شاء الله. ده بكام بقى ده؟ ده بيتكلمني. ده بكام؟ ده ب 145 ما شاء الله. الجماعه اللي بيجوا ايكيا غالي والحاجات دي والله. تعالوا هنا سوق المصريين هتلاقوا الحاجات رخيصه ده يعني. شفت 145 بص ده يعني الترند ده ما شاء الله رخيص ازاي؟ جميل قوي. عين. عندنا بقى ايه تاني؟ اهو في الوان وتاني كمان في الاخضر منه اللي هو قطعتين 150 ده 150. يا بلاش حلو والله. ده ب 230 اه ده ده بكام؟ 230 برضه 230. طب حلو كده اسعار موحده كده. ده 200 230 ما شاء الله. ما شاء الله يعني جميل ازاي؟ حلو قوي. السنة دي كبيرة ازاي؟ ما شاء الله. عندنا بقى في صواني بقى ب 60 جنيه. دي بقى ديت المخصوصة دي بتاعت الفتة والحاجات دي. احنا داخلين على رمضان بقى اهو بعد كده عياد بقى والحاجات البط دي ب 60. دول ب 60. في طقم كده على بعض. وده في طقم كبير اهو كمان. طقم على ده طقم كام؟ 325 325 ما شاء الله. تركي دي بقى مش شايفين؟ بنشوفها في التلفزيون. ده ب 500 جنيه. شايفين البراد ده؟ في منه كمان موف. ألمونيا ولا وده بكام ده؟ ده ب 500 وده ب 500. ده ب 550. وليه غطا كمان. شايفين الغطا بتاعه اهو. بصوا وافرم على الماء. دي القطعه دي يا جماعه 50 جنيه. صواني ده بقى وبقى الثاني ده خطير. الاول ده بكام بقى؟ ايه؟ ده بكام؟ دوت ب 950 950. ده قطعتين ما شاء الله يعني. الصينيه كبيره. ياسر شوف كده بقى الصواني بقى. بسم بصوا الله ما شاء الله. احجام الكبيره بقى يا جماعه. اللي عايز يعمل عقيقه ايوه فتة. الفته عزومات كل ده بكام الطقم بقى؟ ده ب 850 850. 3 قطع بس ما شاء الله. التقيله الخامه بتاعتها تقيله لا حلوة كمان ما شاء الله. الله اكبر يعني. بس لو عزومة تبقى جميلة قوي. رمضان رمضان بقى جاي بقى ومحتاجين بقى الصواني بقى والعائله. لا هو مش مشكله. بسط المحب خروفي ان شاء الله اي حاجه يعني. ماشي ده سنة جميل. الصواني ده بكام ده؟ 250. 250 دول 3 قطع ب 250 جنيه. عايز بقى يهادي حد بقى. لا بص ياخد بقى من الطقم ده اخر شياكه ده. شكله شيك قوي وجميل قوي. و3 قطع بقى يملى العيد ده بقى. اللي كان مستخبي ده كمان. ده كان يملى. مستخبي بنت الايه يعني. جميل. كمان بص كله وراق. ما شاء الله. لا جميل قوي. اللبين حلو قوي كتير. عندنا طقم الصواني ده. دوت بكام ده؟ ده تقيل قوي. بكام؟ بسم الله ما شاء الله على جميل. الله اكبر. بكام؟ ده يا ستي قطع 500 جنيه 950 جنيه 950. 950 950. لا والصواني بقى ده ودوت زيه برضه. هاتيها كده وريني. يعني ده انا خلاص. لا الكبيره ودي الصغيره. هاتي بقى اللي جنبه. بسم الله ما شاء ده الله. هاتي المدور بقى. ادي المدور.
وتقيله. ده بكام حته ده؟ بس دي 3 حتت بس، بسم الله ما شاء الله. لا مسكي ست، ده عايز الواكب جاي. لا لا ده بسم الله ما ده شاء بكام الله، الثلاث يعني حتت ده؟ حمولة. ده بكام ده؟ ده 1100. ما شاء الله. لا تقيل تقيل يعني. ده بصي تقيل. حتى السمك بتاعه، بصي ما شاء الله السمك بتاعه عريض قوي يعني. تقيل. تقيل. يعني انا مش قادره اشيله ده والله. بجد تقيل. وفي بقى الستانلس ده. ده الالومنيا. ألمونيوم. ماشي. ده بكام ده؟ بسم الله ما شاء الله عليها يعني. بص غويطه والزيت كمان يعني. ده بكام ده؟ بعمل ايه؟ ودي 500. الثلاثة؟ حلوين قوي. لا 400. وعندنا طبعا المستطيل ده ب 160. فرداني. فرداني؟ دي فرداني. الواحدة ب 160؟ دي الصغيره. الصغيرة بيبدأ من أول 160. وعندنا بقى صواني تانية بس ايه السمك أرفع شوية. عايز تعمل فطير مشلتت يا جماعة؟ ايه؟ قد ايه؟ ده الكوبي بتاع الدهان، لكن في الأصلي موجود عندها. وعندنا هو انواع الدهان كتير. ده بقى صواني بيتزا بقى دي البيتزا. ده بكام ده الطقم؟ ده أصغر بقى من اللي احنا شفناه اللي هو ده. ده ده أصغر. 445. ما شاء الله حلو. في بقى قلوب اللي عايزة القلوب بتاع الجاتو. طيرة. ايوه. بقول لك الفواحه اللي هي. بصوا هي عندها برضو أطقم كده في المحل. بصوا ده أطقم كده. ان انت عايزه بقى تتفرجي على الأطقم هتلاقيها. 3000 ونص. والميلامين ده كام حته؟ ده 2000. ده 2000. ده 35؟ ايه؟ 35؟ ده؟ في الحته؟ هي مكتوب عليه ولا لا؟ ده مش مكتوب بس. 8 زادوا 3. يلا. بص بقى ايه شايفين؟ ما شاء الله. ده شيك. شيك حلو. لا ده احلى بقى. ده احلى واجمل بقى. ده بكام ده؟ ده ب 2000. ده ب 2000. ده طقم بقى ولا هم قطعتين؟ ده كامل. ده عينات. ده طقم. طب ايه الحلل الجميله دي؟ الحلل. ايه ده؟ تقيله خدي بالك. ده بكام ده؟ جميل ده. 450. 750 الحله. وفي شكل تاني عندها 715 اللي هي 715. تشيل 15 اللي عامله ازمه دي. مش حد بيوصل. وريني اللي جنبها كده. اللي جنبها 910. ده بقى ايه الازاز بقى. بصي بقى ايه العمق بتاعها قد ايه. يعني شوفها كده مع الشيف علاء بتبقى طويله كده. هي دي. وفي الطقم الاسمر ده. الحاله دي لوحدها فردانيه صح؟ لا طقم الحلل كامل. بكام بقى؟ ده كامل يا ياسر. بعمل كام ده؟ ده ب 3000 ونص. كم قطعه بقى؟ دوت 9. تقيل يا جماعه. تقيل قوي يعني. بس لا بسم الله ما شاء الله. لا تقيل. انا ما قدرتش اشيل الحله. لا ما شاء الله. ادي القطن بتاعها. ده طقم حتى البصي لغطا يعني. لا وحتى الغطا تقيل. ايوه لا وقت صراحه حلو قوي.